يا خالد الشاعر لك اليوم تغرير، بلسان شاعر كل منبر يديره، شاعر فحل صنديد زيزوم ويغير، ويوسم اللي ما له اليوم غيره. من هو زعل بقول له خير يا طير، ومن هو سكت بقول له ألف خيره. من هو زعل بقول له خير يا طير، ومن هو سكت بقول له ألف خيره. السر أول يندفن داخل البير، واليوم سر الناس في كل ديرة. ولد الحلال بجنب تبع الغنادير، دلوعة بلها وباقي غريره. السيل يا خالد إذا ما انت ببصير، شوف الرجال عيونهم لك بصيرة. ما انت بفحلها والفحل وارد خير، ولا انت خلك ثور وسط الحظيرة. هذا كلام الصدق من غير تفسير، ومن هو بغى التفسير يبشر بثيره. في شاشة التلفاز عرض التصاوير، ضموا شفايف مع علوم مثيرة. في شاشة التلفاز عرض التصاوير، ضموا شفايف مع علوم مثيرة. واللمعه يضحك ولكن به طير، يطلع ويكفخ كل ما شاف طيره. برنامج فاشل وما له معايير، يغير أفكار العقول الصغيرة. يا خالد اسمع، حط بيدك مناكير واشرب مع اللي ما يحسون بيره، لأن الرجولة مبعدة عنك يا صغير، محاكتك سود الليالي المريرة. يا قاف لا تبخلوا هلا التفاكير، هذه رسالة والأمر بس تديره. في هالزمن ما به رجال مناعير، والعز رايح لا والله يجيره. صار الرجل ينقاد قود المصاغير، يمشي ولا يعرف نهاية مصيره. ما هو رجل منظر على قولة سبير، وقف تعال اجلس وملعون صيره. شيء أشوفه عكس ومخالف السير، عين بصيرة لا وإيد قصيرة. مرة أشوف الشين ما له تفاسير، ومرة تحس الرجل جمر وسعيره. معاد غيره وراس بزعاطير، بهم معه واللي تديره مديره. أقولها والصوت صوت بهزير، روح زمانه للسيوف الشطيرة. أقولها والصوت صوت بهزير، روح زمان أهل السيوف الشطيرة. من هول ما شفته أشوف التعازير، عادي يجي هذا بجانب سميرة، وعادي يسبب لبسها لك جماهير. عصر التفتح والعلوم الحقيرة، صارت علوم المرجلة بالزمن غير. لا تغار وعكس السير سيره، لا تغار ودمر الستر تدمير. يا أخي تفتح اسمع اللي بثيره، حنا بزمن افتح الفتح الأزارير. عصر التخلف وش تبي تستثيره، خلك طبيعي واستبيح المعاذير. نظف دماغك لا ولا تستشيره، أكثر وسائل هالثقة جات توفير. دام علوم المهزلة مستنيرة، واللي زعل بقول له خير يا طير، ومن هو سكت بقول له ألف خيره.